سلام بنات، j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في ma chaîne Sublime Déco S. الا كانت هذه اول مرة تشوفي mes vidéos، ما تنسايش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يلحقوا لك notifications كي نحط une nouvelle vidéo. اليوم جيت نوري لكم كيفاش نخدموا هاد الرباطات تاع جهاز العروسة، les attaches trousseau. هذا le modèle، en fait c'est le modèle le plus demandé de mes clientes. 99% de mes clientes يدومونديو لي هذا le modèle et pourtant c'est un modèle qui est très simple، qui est très facile à faire وتانيك économique، يعني ما يكونسوميلكش بزاف الحاشية باش يندار. هذا le modèle هدايا، la particularité تاعو par rapport à l'ancien modèle اللي درته لكم، اللي هو هذا الى راكو شايفين، هدايا يندار بالبرا والخيط، alors que هذا non، هذا يندار بلا برا وبلا خيط، يتخدم غير باليد. ودوك نوريكم la méthode كيفاش. هذا فيه un seul tour، alors que هذا فيه deux tours كيما راكم تشوفوا، يجي doublé. Alors اليوم c'est parce que نحبكم بزاف، comme vous le savez، راح نوريكم سر المهنه، خاطر هذا الموديل ما تلقاوهش partout، même les décoratrices كيما انا اللي يحبوا يديروا pour leurs clientes. انا راح نفرح لو كان راح يعاونهم هاد la vidéo ولا حنوري لهم حاجة من اللي نعرفها. Alors restez jusqu'à la fin de la vidéo parce que à la fin نوري لكم la commande تاع la cliente كيفاش خرجوا مع الاخر، نوري لكم تاع هاد les attaches. Alors الى la vidéo تهمكم، تبعوا معايا la méthode. Let's go. Alors باش ديروا هاد le nœud، لازم لكم un ruban en satin تاع 2.5 centimètres، la couleur راكو حابينها. لازم لكم un mètre ruban ولا مسطره، une paire de ciseaux، un briquet و les demi-boules. هادوما les boules يجو نص حبه ماشي حبه، هام لك يجو نص. OK، هاد les demi-boules هادوما يتباعوا بالمتره، واللي نستعملهم انا c'est des demi-boules nuancées. ندير لكم le focus باش يبان لكم un peu plus. Nuancé، ça veut dire يجو شوية يبرقوا و la couleur تاعهم شغل قوس قزح، تروح شوية لل rose، شوية لل bleu، شويه، je sais pas comment vous expliquer، c'est un blanc بصح يجو يلمعوا. Voilà، je sais pas comment vous expliquer plus que ça. L'essentiel، قولوا les demi-boules nuancées يعطيكم. تقدروا تستعملوا un autre type الا ما لقيتوش، c'est pas méchant، mais هذا شباب، يجي vraiment شباب في الخدمة تاعو. OK، donc directement نوريكم كيفاش نبداو. نبداو ب le ruban هذايا تاع 2.5 سنتيمتر، نقطعو deux coupons. نسحقو واحد تاع 45 سنتيمتر، هذا هو اللي حنخدمو به le nœud، وواحد اخر تاع 1 متر. هذا تاع 1 متر باش نربطو به الحوايج برك، تسمى ماشي هذا اللي نخدمو به، نخليوه de côté ومن بعد نرجعو ليه. D'accord، donc نبداو ان شاء الله بهدايا تاع 45 centimètres. Alors je vous dis tout de suite، هذا 45 سنتيمتر هادوما c'est vraiment pour ceux qui maîtrisent le modèle، يعني موالفين يخدموا به وخلاص والفوه، خاطر le modèle il est un peu compliqué، mais avec la pratique تدربوا وتعاودوا، تدربوا وتعاودوا حتى تنجحوا فيه. كي تنجحوا فيه يولي يجيكم très facile وحتعرفوا بلي راح تختصروا بزاف les étapes par rapport le modèle اللي بالخيط، بالبرا والخيط. D'accord. Donc, et pour les débutants، ديروا un peu plus، ديروا ماشي 45، ديروا 50 ولا 55 حتى توالفوه ومن بعد ولوا ل 45. انا 45 باش ما نخسر لكمش الحاشيه. OK، يعني مش حنهضر، ايا نبداو directement كيفاش نخدموا. Donc regardez، نجيبوا هاد la face brillante en face de nous هكذايا، نخدموا en fait بهاد زوج صباعتين هادوما اللي نستعملوهم beaucoup plus. Regardez، donc نشدو هاد l'extrémité، هنا نخليو شوية وهنا نخليو بزاف. هاوليك هادي طويله، هادي قصيره. ومن بعد نجيبو هاد le ruban فوق صبع هذا، ومن بعد فوق هدايا، ومن بعد فوق هذا، ومن بعد فوق هذا. D'accord، donc دائما فوق فوق فوق. Après هذا le trou هنا ندخلو هدايا اللي قعد ندخلو هنا في le trou. Regardez bien، ونخرجوه، نجبدو شوية. ان شاء الله تكونوا فاهمين. نجبدو شوية، voilà. ومن بعد هدايا واش نديرو به؟ راك تشوفوا هذا le nœud هدايا، هاد la boucle هادية ندخلوه لهنا. Regardez bien، ندخلوه له. والله ما واعر، والله ما واعر، avec la pratique يبان لكم vraiment ساهل. دخلناه، خلاص، c'est fini، كملنا. نديرو برك هاك، نجبدو bien، نزيروه bien باش يتعقد. En fait, هذا le nœud, il s'est créé, c'est bon. Donc pour les retouches هما الصح. Alors si vous remarquez bien, نديركم شويه focus. هذه تجي brillante وهذه تجي fade. خاطر هاد le modèle en fait يتخدم بالحاشيه اللي تجي double face في زوج يجو brillantes. Mais حنا في الجزائر ما كاش ولا كاين لقيتوهم راح يجوا غاليين حنا نخدمو بواش عندنا. Donc باش نغطيو هادية la partie fade هادي اللي ما تبريش راح نقلبوها قبل ما نحيوها من صباعتنا نقلبوها نجيبو هاك نقلبوها. Voilà وتولينا brillante. D'accord نعاود ندخلها له هادي نجيبها لهنا نجيبها مور le nœud نجيبها للقدام باش هكذا واش نشوفو كامل نشوفوه يبري ما كاينش حاجه نشوفوها fade كلشي يبري حنا نشوفو كلشي يبري. D'accord voilà بعد نحيوها. Voilà سقمو le nœud. Vous aurez ça. Maintenant pour la décoration راح نديكوريو هنايا le nœud تاعنا نبداو نقطعوهم باش يجو كيف كيف ويجو شويه قصار parce que c'est moche كي يجو طوال. ومن بعد نديكوريهم ب les demi-boules اللي قلت لكم عليهم قبيله اللي هما هادو. Après نجو هنايا مور le nœud هدايا parce que يجي شويه يلعب. Donc واش نديرو له باش نفيكسيوه هكا نزيدو نديرو شويه سيليكون تانيك هنايا باش يتفيكسا ما يقعدش يزغد. Donc c'est bon كملنا le nœud. دوكا نلصقوه في le ruban تاع 1 متر اللي قطعناه مقبيله هاوليك. Donc دائما نحوسو على le milieu على النص نديرو سيليكون هنا نديرو silicone une bonne quantité par contre هنايا نديرو مليح باش يلصق le nœud ما يتنحاش après ونلصقو le nœud. Voilà حبيباتي هاوليك le résultat final تاع les nœuds واش يخرج لنا مع الاخر. هامليك هادوما les nœuds نربطو بهم الجهاز تاع العروسه نربطو بهم الحوايج ولا les serviettes ولا n'importe quoi واش تقدروا واش عندكم كامل الجهاز تقدروا تربطوا به وفيه 1 متر يعني يكفيكم largement. D'accord donc ما تروحوش بعيد parce que نوري لكم juste après la commande تاع la cliente كيفاش خرجت. تبعوا معايا. Voilà mes poupées هذا هو le modèle تاع اليوم. J'espère que عجبكم هذا le modèle تلقاوه في ma page Facebook et Instagram. ما تنساوش تبعوني في les réseaux sociaux c'est Sublime Déco Trousseau. وما تنساوش ديرونا like la vidéo ديروا بزاف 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 les likes وتبارطاجيو le maximum de vos amis. Donc on se retrouve dans une nouvelle vidéo ان شاء الله et je vous dis تهلاو بزاف في رواحتكم ونحبكم بزاف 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 بزاف.